شفنا المغرب كي بدا الماتش ما داروش la pression روحو، كانوا يلعبوا طويلة ويحوسوا على ال deuxième ballon، على الكره الثانية. هنا استراتيجي تاع المغاربة على من مبنيه، ما نبقاش نلعبها عندي باش ما نغلطش ونخلي المهارة الفردية دير في المنطقة تاع الكاميرون. هنا même الا غلطوا الخطا مسموح، هنا باش نستفيد من الابداع الفردي تاع les joueurs اللي عندي. بايليك زلزولي يوقف على بالونو، يفيكسي deux joueurs ويليبيري صاحبو، يضرب باش يماركي، corner. هنا في ال corner شفنا الكاميرون يديفونديو بزوج خطوط، deux lignes. الخط الاول دفاع منطقة والخط الثاني رجل لرجل، شغل hybride، نظام خليط. وفي دفاع المنطقة المدافعين الكاميرونيين ما يراقبوش ال joueur، يراقبوا المساحه. الكعبي يوصل للمساحه اللي كوبي فيها البالون قبل المدافع تاع الكاميرون، خبط الكعبي، يعني normalement تحسبت لدياز، كي ضربها الكعبي تشكها دياز داخل طيران زين. وكيما قلت لك المغرب بدلوا استراتيجية تاعهم، surtout كي كان الكعبي en pointe، مهاجم قوي بدنيا، ماشي لازم نخرجوها من الارض. الكره الطويلة ولات سلاح، خاطر الكعبي يقدر يربح الالتحام، يربح الصراع ويثبت قلبي الدفاع. اجنحة كيما الزلزولي يمشي في ظهره ما يسناهاش تجي عنده، هكذا الاجنحة تاعك ولاو اخطر. اي الزلزولي راطا. كالعادة مانيش نجمع لك في لقطات ونوصف لك فيهم، راني نوري لك نمط اللعب اللي داروه المغرب. كره مباشرة يمشي للمهاجم القوي تاعك الكعبي ويدي تحته الزلزولي، يروح يعاودوا يلعبوها لتم. قبل ما نكملوا نقول لك باينة، ما تنساش الاشتراك في الصفحه، ما تنساش. و même كي بدينا deuxième mi-temps شفنا الكاميرون ما قدروش يديروا réaction، ما قدروش يديروا رده فعل، بقاو في بلايصهم. والمغرب باش يقدروا يجوزوهم كانوا يخدموا ب la technique تاع ال third man، رجل ثالث، باش يقدروا يكسروا الرقابه. كيما هنا دياز ما يقدرش يلقى زاوية لعب يمدها الحكيمي، هنا يطيح لاعب ثالث بين الخطوط يكون هو الحل ويمد له زاوية تمرير جديده، hop يقدر يوصل للحكيمي. ومن بعد كي يتليبيرا حكيمي في دارهم direct يلعب في ال paquet. المغاربة قدروا يوجعوا الكاميرون surtout في الكرات الثابته، خاطش هذه رقابه المنطقة عند المدافعين الافارقة ما تمشيش. الا كان المهاجم تعامل بذكاء وخرج القايم الثاني كيما السيباري هنا راح يماركي، كيما تشوف راح يخرج بلا رقابه. هيا هاي ليك boum deuxième.